السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير وصحه وسعاده. النهارده كده وانا واقفه كده في المطبخ كنت هبتدي بقى اعمل اكل الولاد. يعني ما كنتش اصور والله، بس قلت ايه اصور ادردش معاكم شويه كده. ونتكلم على المدارس والكلام دوت وانا بطبخ كده. انا النهارده يعني يوم السبت بكره ان شاء الله، وقت ما انا صورت المدارس بقى يوم الاحد ان شاء الله بكره. انا طبعا ما بعملش الفيديو، ممكن ما نزلوش في ساعتها، فحبيت ايه اقول لكم انا كنت بصور امتى. فحابه اقول لكم بقى ان اليوم ده بيبقى يوم مضغوط جدا عند كل ام، يعني يوم بقى دخلت المدارس، وخصوصا لما يكون تاني يوم بقى تحس ان انت رغم ان انت ممكن تكوني مجهزه كل حاجه ومظبطه كل حاجه، لبس المدارس والشنط والادوات وكل حاجه، بس تحس انك مضغوطه كده ومشدوده. مش عارفه ليه الشعور ده. الموضوع صعب جدا. تتبيله محترمه كده علشان الشوربه بتاعتي تبقى طعمها حلو، مش اي حاجه كده. فبحط فلفل وملح وبهارات وورق لورا حبهان، ظبطي الدنيا كده. وبحب ابشر طماطميه جدا مع البصلايه، بتخلي طعم الشوربه حلو. الصدمه دي بقى بتخلي الفراخ كده حلوه، وبتدي تشويحه جميله كده، ومفيش زفاره بقى ولا تحسي بزفاره ولا اي حاجه. والشوربه بتاعتها بتبقى جميله قوي قوي يعني. يعني برضو التكايه دي بتفرق قوي على فكره. عشان تاكلوا احلى، يعني تشربوا احلى شوربه، لازم الحركه دي الصراحه حلوه قوي. ده بقى البصل والطماطم والتتبيله بقى منقوعه في الفرخه، تنزلي بيها كده في الميه، وخدي بقى الفراخ اللي خدت الصدمه الحلوه تنزلي بيها بقى في الميه كده المغليه، وهتطلع لك احلى شوربه. سيبها بقى تتسلق. تعالوا اوريكم هعمل ايه. حله تانية على النار، وايه هي كانت طبعا سخنت. هنزل بقى باللوبيا. حبيت اعمل لهم لوبيا. انا بحب اللوبيا قوي الصراحه، يعني بتتاكل في الشتاء اكتر، هي والفاصوليا البيضه والحاجات دي. بس طبعا بقالنا كتير ما كلناهاش، فقلت ايه اعمل لهم اللوبيا. انا بحبها قوي. عشان بقى تعملي صلصه الطماطم الحلوه، صلصه اللوبيا الحلوه، تجيبي بقى الطماطم كده تمام، و كام قرن كده حراق، مش عايزه براحتك، وبتاع 3 مثلا فصوص توم كده. خلاص هي دي كده هنضربه في الخلاط، وبعد كده اوريكم هنعمل ايه. هنا خلاص الفراخ اتسلقت زي ما انتم شايفين كده. هشيلها وبعد كده ايه اوريكم هنعمل ايه بقى بالشوربه الجميله الطعمه دي. هنعمل بقى هنعمل فريك جميل قوي، هنعمله بقى بالشوربه الحلوه دي. وهنعمل شوربه لسان عصفور. طبعا هنحتاج برضو من الشوربه للصلصه بتاعه اللوبيا، هناخد برضو شويه منها علشان تخلي اللوبيا طعمها. حله على النار، ورحت مخرطه بصلايه علشان الصلصه بتاعه اللوبيا. حطيت بقى معلقه سمنه كده او زبده، شويه زيت صغيرين قوي. هنا خلاص خدت اللون المصفر ده. اول ما تبقى كده تغمق يا دوبك تبقى لونها اصفر كده، تقومي نازله عليها بالطماطم. خدت واحده مرق دجاج، احط شويه ملح ده بقى حسب ذوقك، شويه فلفل، حاجه بسيطه خالص، 7 بهارات. حابه احط برضو صلصه طماطم عشان تخلي لونها يكون حلو كده. جبت بقى حله على النار علشان اعمل الفريك. حطيت مثلا يعني نصها كده شوربه، نص الحله شوربه، وبعدين الفريك بقى اهو. الفريك ده طبعا مغسول كويس جدا ومنقوع، لازم تنقعيه بقى بتاع 2 3 كده علشان يستوي معاكي بسرعه. على الطماطم والشوربه.
كده اهو. تعالوا بقى نعمل الخلطه التحفه بقى بتاعت البتنجان المقلي اللي ملوش حل ده. طبعا الاكله لازم جنبها بتنجان مقلي، هو ده اساس الاكله بالنسبه لي، يعني انا بعشق البتنجان المخلل. اعمل معاكم خلطه حلوه قوي. انا طبعا قليته مع كام قرن فلفل كده. بجيب بقى الكبه بتاعتي وتنزلي بقى كام فص ثوم على كام قرن فلفل احمر على كام واحد وبعدين شويه خل بقى عشان نعرف نضرب كده الخليط الجميل ده. هضربه في الكبه بعدين شوف هنعمل. ضربت بقى الخلطه الحلوه دي كده في الكبه، بعدين نعصر بقى الليمون كده. خلطه ملهاش حل، رهيبه رهيبه رهيبه. سنه ملح كده صغيره. تبتدي بقى ايه تحشيه بالخلطه الجنان دي كده اهو كده. ونقطع برضو طماطم، نعمل برضو طماطم مخلله، الحاجات الجميله دي اللي بتفتح النفس كده على الاكل. هاتي الطماطم بقى قطعيها كده مكعبات، اي تقطيعه تعجبك كده اهو. وده شكل طبق المخلل الروعه بقى اللي ملوش حل. ودي كانت اكلتنا، يا رب تكون عجبتكم. طبعا انا ما عملتش معاكم الرز لان عملته كتير معاكم كلكم، طبعا ما شاء الله بتعرفوا تعملوا الرز كويس جدا. زي ما انتم شايفين بقى الرز واللوبيا الخطيره والفريك الجنان جميل دوت والشوربه واكله حلوه كده. يا رب يكون الفيديو كان خفيف عليكم ويعجبكم. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. اتمنى لأول مرة تشوفيني ما تنسيش اللايك والشير وتفعلي الجرس عشان يوصلك اي شعار مني. سيبك على خير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.